الحلقة ديال اليوم خدموها الدرك الملكي، مسطرة صوبوا الدرك الملكي هنا في الجهة ديال الغرب، شردة بني حسن. واحد الفلاح هنا كان في الغرب، عنده جوج ولاد وعنده واحد البنت. فلاح لاباس عليه، عنده شي قطارات ماشي بزاف، فلاح بسيط. بنته هي الكبيرة تزوجات مشات، بقاو عنده جوج ولاد، كبير والصغير، محمد وأحمد. محمد سميتهم انا، هاد الاسماء عاطيهم انا، راكم تتعرفوا قانون الصحافة. هذاك محمد كبير وأحمد صغار منه، تيعاونوا بهم في الفلاحة، ما قراو شيء ولكن امتهنوا الفلاحة وخدامين في بلاد بوهم. مات بوهم بقاو بجوج خدامين، ولكن بوهم ما مات حتى تزوج محمد. احمد ما مزوج شيء، الاب مات مشى، هما بقاو في دارهم ساكنين في محلهم، هو وخوه ما عندهم حتى شي مشكل. محمد مزوج وعنده جوج ولاد، وأحمد ما مزوج شيء، كان شوية باقي صغير في العمر ما مزوج شيء. ما عمرهم عرفوا المشاكل. حسب تصريحات ديال الشهود كما جاء في المسطره ديال الدرك الملكي، عمرهم ما كان عندهم مشاكل بعضياتهم. باهم رباهم تربيه مزيانه وكانوا مزيانين مع بعضياتهم وترحموا بعضياتهم. اختهم تجي مرة مرة تشوفهم، هي وراجلها ولا بوحدها تمشي في حالتها، ساكنة في واحد الدوار بعيد عليهم شوية، وهما ساكنين في واحد الدوار بجوج معروفين عند الناس، قبل فلاحتهم ولاباس عليهم، لان الكبيرة تترد عليهم، البلاد شوية عندهم كبيرة تترد عليهم. محمد مرض ولادو باقيين صغار ومرض، وجاه واحد المرض عضال، وبقى مسكين تيطلع تيداوي، يمشي يشوف الطبيب اليوم، يشوف الطبيب غدا، يطلع يهبط، تلقاو لي عندك cancer، عنده cancer في الصدر، لانه كان تيكمي، يمكن كان تيكمي اكثر من الجهد ديالو. وهنا تندير واحد الخرجه على هاد الناس اللي تيكميو، مثلا تيكميو الكيف ولا تيكميو كارو ولا تيكميو كل واحد تيكمي. شحال من واحد تيقول الكارو مثلا انا حتى نهار اللي نحس به بدا يضرني ونقطعو، تيقول حتى نهار نحس بالكارو بدا يضرني ودار فيها شي مرض نقطعو. واحد تيقول علاش با علي ولا با دريس ولا ما عرفت با مصطفى، علاش هادي هاي وهو في عمره 80 عام باقي تيكمي، اش دار ليه؟ ما دار ليه والو. حنا راه ماشي كيف في الجسد ديالنا، ماشي كيف بحال هذاك بحال هذا، حنا راه بحال البصمة، واحد ما تيشبه لواحد في الجسد. راه كاين اللي طحنوا الكارو على 20 عام، كاين اللي ضربوا على 10 سنين ديال الكميل الكارو 10 سنين يضربوا، كاين اللي تيقتلوا على 20 عام، كاين اللي تيقتلوا 30 عام، كاين اللي تكون شوية صحيح شاد تيديه حتى 60 و70. راه ماشي كيف كيف الناس، ماشي كيف كيف. هو غيعطيك هاد لا المخدرات ولا السجائر ولا كذا، راه دقتهم كاينه. والغريب في الكارو، انا تنهضر بالتجربة ديالي، كميتو انا كميت، كنت تنكمي انا كارو. الغريب في الكارو، الناس اش تنقولوا الناس حنا مع راسنا، حنا اللي تنكميو، حنا الكمايه، اش تنقولوا؟ نهار نحس به نقطعو، ونهار غنحس به راه تما تبدا المشكل الكبير، اقطع ولا خليه. هو الكارو ما تيضربك، ما تيمرضك، ما تتحس به بانه هو السبب في المرض ديالك، تتكون دخل فيك. محمد غنرجعوا ليه مسكين كان تيكمي، واخا باقي كان صحيح شوية في صحته، كان عنده تقريبا واحد 48 عام في عمره، ولكن جا cancer في الريه، سببه الكارو حسب ما تيقول الاهل ديالو، حسب ما جا في المسطره، حسب اتصلت بالاخوة اللي خدموا هذه القضية هذه وخديت من عندهم بعض المعلومات. مات محمد وخلى ولادو بجوج، وخلى مرته هجاله ارملة، وخلى خوه حمد. خوه حمد في عمره ديك الساعة فاش مات هو حسب ما جا واحد 26 عام في عمره، وبقى مسكين خدام على مرت خوه ولا خوتها بجوج. اما الحمد لله اختو مزوجه واحد الراجل لاباس عليه، ما تتفكرش فيهم، ما جات عندهم ما تطلب لهم حتى حاجة، تجي تشوفهم وتطلع عليهم وتمشي. وراك عارفوا الناس ديال العائلات كيفاش تيكونوا. بقى احمد خدام. اليوم غدا، اليوم غدا، وخدم بزاف. واحد الوقت، واحد النهار قال لمرت باه، مرت خوه محمد الله يرحمه، قال لها راه بغيت نتزوج واحد البنت من هنا من الدوار. قالت لي شكون بنت من؟ قال لها بنت فلان، واحد البنت في الدوار عائلتهم مزيانين، عجباتو وفكر في الزواج بها، وعرف بانه ولدها غيقبلو لانه هو عارف انه بدراعو تيخدم وعنده برزقو، ولكن هي ما بغاتش. مرت خوه قالت لي ما تدخلش عليا وما تجيش عندي هنا، وهذيك التريكه وهذيك الويل، وانا تنعرفهم، تعرف كذا كذا وتعرف هذه، ما انا بعدا ما تدخلش عندي هنا، ما تديرش عندي هنا. نوضات مع الغوات، وتحترمها بزاف ومعتبرها مثابة اختو، ولادها ولادو او مثلا ولاد اخوتو، ما بغاش يخلق مشكل، وعرف بان الكبر اللي غيتزوج خصو يجيبها للدار، خصو يجيبها المحل ديالهم كما تيقولوا عندنا في البلاد، المحل ديالهم. عندنا تنشوفوا دابا حنا عندنا في المحل، بحال حنا واحد الدوار ديال الوالدة الله يرحمها، تمشي تما السكنة، العائلة تلقى مجموعة، واخا هذا بيتو هذا بيتو، هذا عطى باب بيتو لهيه، هذا بيتو لهيه، ولكن تلاحظوا بزاف الناس تلقى العائلة مجموعة، ماشي بحال المدينة. هي قالت لي ما تدخلش عندي هاد المرة اللي غتزوج بها، ما تدخلش عندي انا، هذيك العائلة لا، هذيك لا. صبر وسكت وما خداش ديك البنت، ودوز واحد المدة، هو يذكر واحد البنت اخرى، قال لي واحد البنت غنتزوج بها، دابا تقول لي والو راه اش كاين اش كاين اش كاين. ناضت عاوتاني تتغوت معاه، قالت لي انت تتقلب على المشاكل وتقلب على المسخوطات وتقلب على كذا، ومشات عيطات على اختو. واش كانت اختو؟ قالت لها شوفي راه الاولى هي بنت فلان وفيها وفيها، دابا هذه بنت فلان كذا كذا. اختو مسكينه قالت لها واش غنديروا واش غنديروا دابا، خصنا نشوفوا لي حنا. قالت لي شوف خليه حتى نشوف لي انا، وغنجيب لي البنت اللي تصلح لي توافقوا انا، خصك تجيب البنت اللي غادي تعيش معانا وتكون معايا انا مزيانه وماشي غير معاك انت وكذا وكذا وكذا. ما بغاتوش يتزوج المرة الثانية، ما بغاتوش يتزوج. اختو مرة تجيب لي تقول لي واحد البنت راه كاينه هنا، هي بعض المرات تقول لي انا لقيتك واحد البنت زوينة، ولكن بلاتي عليك، بلاتي حتى يخلص، حتى يجي الصيف ان شاء الله، بلاتي حتى نحصدو، بلاتي حتى نحرثو. هو حسبهم تيجرجروه، دابا ولا تجرجروا لا اختو ولا الاخرى. هذيك الاخرى هي عندها شخصية قوية ديالها غالبه على اختو في الهضرة، هو تيحشم منها ما خلاتوش يتزوج. مشى لواحد الدوار حداهم وخطب واحد البنت، خطبها بلا خبارها، ما قالهاش ليها، ما قالهاش غنتزوج. خطب ديك البنت وبقى تيمشي عندهم خفيه، تيمشي خطبها الراس وقال لي ما ودي ديك مرت خويا ما بغاتنيش نتزوج ومعمره اختي راسها وكذا وكذا، انا بغيت بنتكم وهذا وهذا. ولكن دا مع اختو واتفق هو واختو، قال لها شوفي غنخطبوها وندير بها الملاك وكذا، ولكن ما تقولهاش للاخرى، تا انا نضرب كاغيطي وندير الكاغيط وهذا، وديك الساعة اللي بغات ديرو ديرو، ندخل راه عندي محالي بوحدي ندخل ليه، اش بغات دير كاع، اش عندها ما دير. وداك الشيء اللي كان، خطب ديك البنت ومشى دار بها العقد، تزوج بها، وقالوا bon غنديروا شي حفلة عائلة بيناتنا، العرس ديالنا غنديروه. هنا جا مرت خوه قال لها شوفي انا ما كاين ما نخبي لك، راه لقيت واحد البنت وراه خطبتها وعائلتها قبلو، واختي راه في اخبارها، واختي كدا ما تقولهاش لك، تنقولها لها انا، وانا تنقولها لك، وراه غنديرو بها الملاك، فراس الشهر غنديرو الملاك. قالت لي شكون هي هاد البنت وريها ليا، نعتها لها وراها الدوار. مشات عند دوك الناس، مشات دخلت عندهم، السلام عليكم السلام، هادي البنت صنع نبيع لكم هذا ما كذا ما هذا، سلمت عليهم، صرت معاهم اتي رجع، وقالت حنا تنوجدوا ان شاء الله العرس وكذا وكذا وكذا. لا مرحبا مرحبا، تا انا اختي تجي عندي مرحبا بك، رانا غنجوج وليدات، ديري وليداتك وديريهم هادي وديريهم هادي وديريهم هادي. ولكن هي ما فراسهاش الكاغيط بانه تضرب الكاغيط، تضرب الكاغيط ما فراسهاش. من جا هو وجلس معاها، قالت ليه فوقاش غادي ديروا الكاغيط ديالكم؟ بقات تسول على الكاغيط، قال لها دابا حنا نديروا خطوبه ونديروا وهذا ونقدوا بعضياتنا، وديك الساعة يفرج الله، شوفوا كي دايرة وكيفاش غتعاملك وكيفاش غدير لك وكيفاش غتكون معاك، هو مسكين غادي يسلك كيفاش غتعاملك وهذا، وديك الساعة نديروا الملاك وديك الساعة نديروا الكاغيط. هو الكاغيط راه مضروب. صاحبو الكارت ما بغاش يقولها لها، قال لها لا حتى نجيبوها في خطوبه ونديروا الملاك وتعيش معاك شي ايام وشوفوها كي دايرة فهذا في الشقة ديالها في كذا كذا ونديروا كاغيتنا. وعلم هو ديك العائلة ديال البنت بانه ما يقولوش الكاغيط، بانه ضربوا العقد، داروا العقد ما يقولهاش. عارف قاري ديك مرت خوه، عارفها مزيان، ما بغاش تنفجر، بغى العملية تنجح. واحد النهار هو كان تيجي عندها عند مرت خوه، عايش معاه لان مصروف تيصرف على ولادها، هو تيمشي للسوق تيمشي كلشي، ولكن السيدة خطيبته تيمشي عندهم مرة ما تيباتش عندهم، تيمشي عندهم يشوفهم، يشوف مراته ويرجع، زعما لان تعرف الناس ديال البادية راه باقا فيهم الحمد لله، في المغاربة كاملين باقي فيهم شوية بزاف ديال الشهامه والانافه وداك الحشمة. راك تشوفوا الناس ديال البادية ما يمكنش مثلا باقي ما دار بها العرس يبقى يبات عندهم، باقي ما دار بها العرس يبقى يخرجها في الزنقة يديها من هنا لهنا، داكشي ما تيكونش هي، تيكون داكشي موثق، تيهز مراتو تيجيبها لمحالو، عاد تكون مراتو كاملة، اما غير الكاغيط بوحدو ولا كذا ما تيقبلوها شيء. وهادشي الشيء اللي دار. واحد النهار تغدى في دارو، لما تنقولوا محالو مع مرت خوه، هي تطيب ليه. تغدى وجا عيان من الخدمة ديال الفلاحة وتغدى وتكا، تغدى مع شي جوج النهار، مع الربعة شدات واحد crise في المعدة ديالو، بقى تيتوجع في الأرض، تيتوجع. اشربوه هادي اشربوه، جاو شي جارات تما ياك والو باس، جانا لا شدوا رجع، دير ليه الزعتر، دير ليه كذا، دير ليه هادي، دير ليه هادي، داك الادوية البديلة وداك ديال الاعشاب اللي تنعرفوهم حتى حنا تنديروهم، ماشي غير الناس البادية، حتى حنا شديك الوجع اللي كان في الدار كنعطيو الزعتر، صوب واحد البراد الزعتر، ديروا هادي ديروا هادي. اليوم كان عندي واحد الوجع انا المدام ديالي شوية الزعتر، والله العظيم جاني واحد الوجع، كليت واحد الحرشه، ديك الحرشه كليتها في الزنقة، انا ما تنبغيش ناكلها في الزنقة، ولكن بعض المرات تنتصيد. كليتها ماشي حيت ديك الحرشه خايبة اللي كليت، لا حيت انا المعدة عندي ماشي هي هذيك، ما صحيحاش، غير تنأثر شوية الزيت ولا شوية شي حاجة مقلية ولا تاثر عليا. على اي شداتو crise، هزوه للسبيطار، داو للسبيطار، السيد صافي كشكوشه تخرج من فمو وتيغوت وتيتركل ومات، مات في المستعجلات. جات اختو مسكينه، جات مرت السي محمد حتى هي تبعاتو تجري، جاو شي جيران، مات. اش كلا ما كلا، اش كلا ما كلا، مات في السبيطار. السبيطار تخبروا البوليس، تخبروا البوليس ومشاو لعين المكان واتصلوا مع الطبيب ديال المستعجلات اللي قال لهم هذا السيد كلا شي حاجة مسمومة. ما قلنا شي حاجة مسمومة، اذا كلا السم، كلا شي حاجة مسمومة. هاد الكشكوشه اللي فمو، هاد العلامات اللي عنده، السم هذا، واكل السم مسموم، مقتول مسموم. فين ساكنين في البادية، فينا جهة في جهة فلانيه، تحت النفوذ ديال الدرك الملكي. السيد الوكيل العام تخبر، امر الدرك الملكي ديال داك الدوار ديك الجهة، قال باش ننتقلوا حتى نتوما l'hôpital، انتقلوا لعين المكان. جاو الدرك الملكي، لقاو الشرطة في عين المكان، قالوا هاد السيد مسموم ما مسموم، قالوا bon. الشرطة كملوا خدمتهم ديال ديك المعاينة، شافوا مشاو، والدرك الملكي طبقوا التعليمات ديال السيد الوكيل العام. السيد تهز مستودع الاموات، داوه l'autopsie دارت، التشريح الطبي دار، تبين بانه واكل ماكله فيها السم ومقتول. هنا بداو الدرك الملكي في البحث في الدوار، شافوه فين عايش هاد السيد هنا مع هاد المراة. ايه هاد المراة شتا تجيه، هادي مرت خوه، خوه مات. ايه شكون اللي بقى هو اللي بقى خدام عليهم، باه ميت، اختو بعيدة منهم في واحد الدوار. هاد فين مشى داك النهار، نات مرت خوه قالت لي مودي انا من جا، قال لي راني مغدي. ومغدي عند نسابي تما تغدى، وانا موجده الماكلة وما بغاش ياكلها. جدرميه استدعاو نسابو، استدعاو مراتو اللي غتكون مراتو اللي هي في العقد مراتو. قالت لهم اسيدي جا شافنا سلم علينا مع الصباح مع 10 وقال لها انا ديز من هنايا تقدى شي حاجة من الحانوت ومشى، ولكن ما دخلش عندنا، ما كلاش، ما كلا شيء، ما كلا حتى شي حاجة، ما تغداش عندنا. ومع 10 الصباح حنا ما عرضناش الغدا. انا ديز بموتور ديالو، عنده موتور مقدي شي حاجه، قال لي انا غادي ندوز نمشي للخدمة ديالي وداز. والقليل هو فاش تيتغدى عندنا شي مرة لا مع شي ناس، اما بوحدو ما تيجيش عندنا، مع اختو ولا مع شي واحد من القبيلة ولا هذا. هنا بدات المواجهة عند الدرك الملكي ما بين مرت خو اللي تتقول راه تغدى عند نسابو، قال لي تغديت عند نسابي، ونسابو تيقولوا ما تغداش عندنا. اذا هنا ولات القضية ما بين جوج عائلات، اللي تغدى عندهم راه كان عندهم السم. الا ما كانش كلا السم، الزنقة برا ما شافوا لا هادو لا هادو. زادوا الجدرميه في البحث، جابوا من ديك البنت مراته وجابوا باها وجابوا خوها وجابوا اختها، تيتاكدوا منهم واش ما دخلش عندهم واش ما كلاش. البحث راه معروف، تيبحثوا مع كل واحد على حده، وما غيمكنش مثلا خمسة الناس يقدوا يكذبوا واتفقوا ويدوخوا واحد الدركي يكذبوا عليه. هما خمسه، يقد واحد، يقدوا جوج، خمسة لا. البحث معروف، والله ما يقدوا. بحثوا معاهم وتاكدوا منهم الدرك الملكي بانه هذاك ما دخلش عندهم، ما كلاش عندهم. دابا بقى تشوفوا المسار اللي داز منه السيد. السيد تيقول خرج وشد الطريق ومشى للدوار ديال بحسب الناس تقول مراته. الشهود تيقولوا، واحد تيقول انا وقف عليا بالموتور، لان الدرك الملكي طلعوا للدوار تيستعنوا بالمقدم وتيستعنوا بالشيخ ديال الدوار وتيستعنوا بموالي الحوانت اللي بجنب الطريق ديال الدوار، واش وقف ما وقفش. راه ما كاينش بحال المدينة 700 حانوت، راه كاين واحد الحانوت هنا، حانوت لهيه، شي station لهيه. دازوا من تما شافوا المسار ديالو، وقف مع واحد السيد سلم عليه، لاباس بخير، وزاد قال لي انا غادي للبلاد، قال لي وزاد قدامه. وذاك السيد عنده كروسه، تيقول نسلم عليه وزاد، انا بقيت غادي غادي غادي، شفتو في الطريق خرج من الطريق وداز la piste اللي غادي للبلاد، البلاد ديالو فغيخدم وهاد السخره معاه. اذا ما كلاش في شي جهة الا الا كان شي حاجة كان هازها معاه ما شافها حتى شي واحد. رجعوا لمرت السي محمد خوه، رجعوا مرت السي محمد عندها بنت وولد، والبنت كبيرة ودايره منها صديقه بحال صاحبتها. وحنا تنعرفوا المراة ديما تتصاحب مع بنتها بزاف بزاف، العيالات اللي تيتصاحبوا مع بنتهم. انا واحد النهار باش واحد الخرجه انا قلت ما خصش البنت تعتبر الام تعتبر البنت كصاحبتها. مسائل اخرى، مسائل اخرى، ديك المسائل تبقى تهضر مع بنتك بحال صاحبتها في مسائل خارجه شوية عن القانون وهذا. اما لا، الام لا كانت صاحبه بنتها مثلا حيت هي قريبه لها، البنت بجنب البنت، surtout هذه ما عندهاش، هاد السي محمد ما عندها والو، عندها الولد، ولدها صغير، mais البنت كبيرة تهضر هي وياها، ولكن البنت ماشي كبيره، باقا قاصره، تهضر هي وياها وتتكلم هي وياها. بداو بالمراة تتقول انا ما تغداش عندنا تماما. جابوا الدري الصغير، المراة ما وصلتهمش. الدري الصغير قال اجلوه بوحدو، قول يا ولدي كنتي هنا فاش كان عمك؟ كان عمي، اه عمك تغدى، شنو تغديتو نتوما؟ قال ليه تغدينا كذا وكذا، وعمك حتى هو تغدى من الغدا ديالنا. شتي تغدى؟ تغديتي معاه؟ لا، تغدى بوحدو. فين تغدى بوحدو؟ لهيه، ها في بيتو. شكون عطاه الماكله؟ امي. الدري ما موصياش، قال بانه تغدى عندهم في الدار. دخلوا البنت، البنت من دارهم عندها قود، امها قالت لها شي شويه، ما قالت لهاش كل شيء. البنت قال لها قلنا اليوم فين كنتي النهار كامل فاش كان؟ قالت لهم مشيت عند واحد البنت نراجع معاها. زيدي، وجيت للدار. ايه، وشنو درتي في الدار؟ غسلتي شي مواعين، درتي شي حاجة ولا؟ مع جيتي تقريبا؟ قالت لهم جيت مع 11. شنو درتي مع 11؟ شنو درتي؟ سخرتني امي. فين سخراتك؟ عندك عطار، واحد الحانوت تما فيه العطريه. شنو جبتي من عند العطار؟ قالت لهم هجبت. انا ما خصنيش نقول شنو جبت من عند العطار، واخا هادشي كاين في المسطره. شنو جبت من عند العطار؟ وهذا اللي جبت عطاتو لامك، واش قالت لك؟ ما قالت لي والو، عطيتو لها وصافي. ومن جا عمك عطيتو الغدا؟ عطيتو الغدا. شكون اللي دار الغدا؟ انت ولا امك؟ امي دات لي الغدا. وشنو قالت لكم؟ قالت لكم شنو تاكلوا معاه ولا ما تاكلوش معاه، ولا قال لكم تاكلوا معاه؟ قالت لينا هاك يعطي، قالت لينا انا نعطيه الماكلة، ودرت فيها داكشي اللي جاب من عند العطار. قالت لنا انا اليوم غنقطع البوه المصارن. هذه كلمة قالتها البنت في المسطره ديال الدرك الملكي. البنت تقول صوبت لي الماكلة وهزتها، والبنت واقفة وقالت لها والله يا بوه اليوم تنقطع ليه مصارن، مصارن ويتقطعوا. ودات ليه الماكلة، كلا السيد الماكلة وارتاح، دار داك la sieste، هو بدا يتخدم. جابوا العطار، العطار جابوه راجل عنده حانوت، وتما في ذاك الدوار حصل مسطار جامع فيه كلشي، كوكتيل، تيبيع البوطه وتيبيع السكر وتيبيع داكشي د العطريه وتيبيع كلشي. قالوا ليه جات عندك هذيك البنت تقدات من عندك واحد العشوبه كذا. قالت لي اه العشوب علاش تيديروا هذوك؟ قال لي سيدي هذوك تيديروا من الشعر. قال لهم انت كعطار هذاك الشيء اللي داروه في الماكلة. لا، قال لهم لا، شوية تيديروا الشعر، غير شوية تيديروا الشعر مزيان الشعر، راه تيقتل. العطار فاق من القلبه، عرف بانه ولا داخل في القضية، عرف السيدة داك السخره اللي داو ليه، اللي دات البنت بانها قاتله واستعملتها مرت محمد في القتل. قال لي ودي راه تيقتل، صافي عاق هو، فهم بانه الشيء خرج من عنده. قال لي ما تيقتل، انا تنعطيهم تيديروا الشعر. كاين بزاف الحوايج عند العطاره، بزاف الاعشاب عند العطاره مخلطين بزاف، الرواح ديال هذا ديال الظهر ديال كذا ديال كذا، وكاين شي اعشاب راه مسمومة فيها القتل تماما. الحمد لله تعرفوها العطاره وتعرفوها الناس اللي تيستعملوا داكشي. راه كاين شي اعشاب قاتله. نعطيكم واحد المثل. واحد المراة كانت ساكنة حدانا، وديك المراة مسكينه راجلها شوية، راجلها ما عندوش شيء، ولكن ولدات عاود ولدات عاود ولدات عاود ولدات شي 5 ديال الاطفال ما بين البنات والولاد 5. وانا تنعقل عليها والله شاهد عليا، كانت fort ديك المراة، fort قلدها، تدوز قدامنا تسلم علينا وداك الشيء وهذا، كانت fort. كنت ديك الساعة انا يلاه دخلت للبوليس، يلاه دخلت، وتعرفهم، تعرف راجلها. وواحد النهار بقات لها واحد l'hémorragie ديال الدم، ما بغاش تحبس ليها شي 3 ايام، داوها للسبيطار ماتت. ولكن من خلال البحث اللي دار راجلها وديك وعجوزتها مع واحد المراة عجوزتها وداك الشيء، لقاو سبب داك الشيء. واحد المراة كان جات عندهم وقالت لها، قالت لها شوفي، قالت لها اختي انا عيت من الولادة، غير كنت عام نحمل عيت من الولادة، ولكن ما تجيش معايا وتتهلكني وكذا كذا كذا. دابا استشرت مع وحده مكلخه، الكينه هاد الكينه ديال الولادة الا ما جاش مع واحد السيد ديال مشاكل تبدلها. انا واحد الناس سولت واحد الطبيب على هاد الكينه، قلت كاين بعض الناس ما تجيش معاهم، قال لي تبدلها، مشي عند الطبيب بدلها ليها، ولا بس اخرى تبدلها، تجي في الكينه اللي خصها تكون معاها، ما يمكنش شي مراة ما غير حتى الكينه ما تجي معاها. وقالت لها الكينه ما تجيش معايا وكذا، قالت لها شوفي خذي حبيبه الكافور، حبيبه الكافور، حبيبه الكافور، وذوبيها بها في الماء، ذوبيها حتى تذوب، ديرها في كاس الماء، شربيها على الريق. حنا كنا ديك الساعة في الحومه وسمعنا هذا الكلام هذا، ولما قضية دخلوا فيها البوليس وكذا، كنت انا واخا ما كنتش خدام في قنيطره، دوك البوليس نسلم عليهم واقف نسمع شنو كاين. قال لك اودي جينا عند واحد خيتي غنديوها، هي اللي عطاتها الكافور. قلت له خذ الكافور، ما عرفتش داروا معاه الكلمه، ما عرفتش داروا معاه، ولكن بعد انا عرفت بان الكافور تيقتل. مثلا تشدوا المراة ولا الدري الصغير هو دير كي الحلوة مدور، دوركم هاد القضية، دير كي الحلوة مدور. كافور تيرف مع الحوايج، تيديروا هنا تيديروا هنا تيديروا هنا. شدوا شي دري صغير ياكلوا يديروا فمو ولا هذا، ولا يقول لك شي واحد ديروا تصلح كذا وكذا، لا راه قاتل. هذا عطاها واحد الدواء العطار اللي هو قاتل، ولكن هو تيبرا فلوس، يقول لك انا تنبيعو الشهر، تيديروا الشهر. عطاتو لي مع الماكلة كلاه. البنت ولات شاهده فمها، ماشي شاهده هي مسكينه ما عرفاش راسها شاهده، راه بنت صغيرة. البنت قالت الصح، قالت واحد الكلمة، قالت لها ومدت لي الماكلة، قالت لها نقطع البوه المصار ديالو اليوم. ماشي هاد الكلمة بوحدها اللي جات الجدار يشدو فيها، لا، الماكلة كاينه، الدري تيشهد والبنت تشهد، عطاتو الماكلة ديالو يتغدى. السيدة الجندر حطوا لها داكشي قدامها، قالها الدرك الملكي، قال شوفي كاع ما تبقاي تخربقي علينا ولا تخربقي، قلنا الاسباب، شنو هما الاسباب؟ قالت لهم الصراحة انا ما بغيتش يديروا الكاغيط مع هذيك، ما يتزوجش بها، في غيجيبها ليا هنايا، في غيجيبها، تجي هي تورث، تجي دي حقها، تجي دير شي دير. اختو تتقول واحد النهار كانت تهضر معاها، قالت لها ودابا هاد حمد هذا الا بغى يتزوجني مالا حرام، وهضري مع خوك يتزوجني. وقالت لها انت كبير عليه، اختو هادي تتقول، قالت لها انت كبير عليه في العمر، واخا انت مرت خوه، واخا خوه مات، وفي الدين ديالنا تقد تزوجي به. قالت لها انت كبير عليه. قالت لها علاش كبير عليه؟ علاش؟ مالي انا اش فيا؟ وبقات تهضر معاها. قالت لك السيدة كانت دايرة في راسها بان واحد النهار يتزوج احمد، يتزوج بها، كيدورت وهذا غتجي وحده اخرى برانيه وهذا. ربما كنت تبغيه مخبيه من بعد ما مات راجلها، ربما شافتو صغير، ربما. mais اختو تتقول هضرت معاها في قضية ديال يتزوج بيا، عليها انا هرزاتو في الاولى قالت لي ما تاخذها شيء، والثانية قالت لي ما تاخذها شيء، والثالثة وهي تتقول في المحضر ديال الدرك الملكي عطيتو السم قبل ما يضرب بها الكاغيط، عطيتو السم قبل ما يضرب بها الكاغيط، خفتو يضرب بها الكاغيط تولي وارثه، نسات بان السيد ضرب بها الكاغيط وولات وارثه. ها هي قتلاتو وهي ما عرفاش بان شرافي الكاغيط راه دار، راه مجوج العقد، راه دار، راه تزوج بها ديك السيدة ولات وارثه. من بعد ما اعترفت اخرى انها عطاتو داكشي باش تقتلو، لانه ما تزوجش بها هي، وهي كانت غتزوج به، واعترفت بهذا الشيء للدرك الملكي، قالت لهم انا كنت بغيت نتزوج به، وراه بزاف الناس اللي خوتهم ماتوا وتزوجوا بخوتهم وكذا كذا، كاع الناس تيديروها. الدري قدا صغار منك انت بغيتي ديه، عرفت بانه ما غيتزوجش بها، عرفت السيدة غتجي قالت نسال به اللهم نعطيه ياكل، نسميها فيهم، نقول ما تغدى عندهم، ما تغدى عندهم، انا ما تغداش عندي، صرت على النبي ونبقى مع ولادي، هي ما عندها فين تدخل فيا هنايا. واعترفت ومشات للحبس وتحكمات في 30 عام. شنو غنستافدو من هاد القضية هادي؟ استافدو الدراري مساكن بجوج بقاو تما، ولادها بجوج بقاو، يا رب الله فين عايشين. استافدو وحده ولات ارملة قبل ما تتزوج، ارملة قبل ما تتزوج، شو مسكينه كانت تتفكر العرس وهذا ويهزوها في الميدا وصلاة وسلام وكذا، كلشي تضرب في الزيرو. واحد مسكين بريء ما بغا صداع، بغا تماره وشي بنت الناس، ما بغاتش حاجة فلاح، ضربت كلشي في الزيرو، خرجت على كلشي في الزيرو. طمعات فيه كجوج وطمعات في الفلوس حتى هي، فكرت فيه ناخذو ما غناخذوش، ناخذ الورث، parce que ما غناخذوش ندي الورث، ما تدخلش معايا شي وحده اخرى، وما بغاتش هذيك تدخل، شو على مخ كيدير ولا جريمة كيديرها، وعاطيه السم وكلا ليه وسط الماكلة. الطمع والجشع وناس تيديروا جرائم، تيفكروا في الجريمة، تيفكروا في اش يربح، ما تيفكرش في الخسارة. واغلبيه المجرمين اللي شفتهم في حياتي لما تيكون تيخطط غير شنو غيربح، ربح، ما تيفكرش يحصل. وهذا نزلك لا بقى على دار لا فهذا لا غيديروا لك، ما تيفكرش. صافي. واحد تيكريسي هاز موس، تيكريسي هاز جنويه، خدام تيكريسي يشد portable، تيفكر غنوقف على شي واحد، نوقف عليه، حط ليه هنا، يقول طلع portable، طلق ليه ال portable، خلوه يمشي، نعلق نديه عند فلان، نبيعو ليه 800000 فرانك، نجيب جوج طول دروج ونريح ونمشي عند فلان نقصر معاه. تيفكر غير في هذاك الشيء اللي بالجريمة واش غيربح منها والقصر اللي غيدير. ما تيفكرش غيقول ياخذ ال portable يبقى تيجي يضرب واحد النص، يتعكل، يتجمعوا عليه الناس، شدوه، يديروا له ال menottes ولا البوليس يتبعوه، يعرفوه، يجيبوه. ما تيخممش فيها، حيت حنا كنا في الشرطة القضائية تنقول شي واحد وما ضربتيش حساب حنا غنجيو لك، ما خممتيش فيها، ما خممتيش غتشد، ما خممتيش. اش غنقول لك الشاف؟ اش غتقول لي الشاف؟ ديما المجرمين تيخمموا هما ال plan ديال الارباح، ما تيخرجش، ما تيديرش حتى 10% ديال ولا حصلت، ما تيديروهاش، وتيولي غادي الحبس ب 20 وب 30 وب 10. نتمنى من الله هاد الحلقة تستافدوا منها، والله يحفظكم ديما، والله يحفظ وليداتكم كما تنقولها ديما.